السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير. هنعمل يا جماعة الكرنبيت بطريقة سهلة وبسيطة وجميل جدا، يعني حاجة مقرمشة في منتهى الجمال، أحلى من البروستد وأحلى من كنتاكي وأحلى من أي حاجة. بسم الله ما شاء الله. جبت كمية من المية في حلة وحطيت عليها حبة ملح وحطيت عليها حبة كمون. قطعت الكرنبيت وحدات وردات كده صغيرة. أنا بحب الكرنبيت اللي أشتريه يبقى صابح ويبقى لونه أبيض بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. بسم الله ما شاء الله. هسيبه حوالي 5 دقايق على النار، يعني انا مش عايزاه سوا كامل. اهو يا جماعه بصوا، بسم الله ما شاء الله، كده السوا اللي انا ايه عاوزاه. جبت حبه دقيق، حطيت عليهم حبه كزبره خضرة، على يعني واحدة شبت، واحدة بقدونس صغيرين. التوابل اللي عندي سهلة جدا: حبة ملح، حبة كزبرة ناشفة، كركم، حبة كمون، وحبة فلفل أسمر. بس كده هحطهم. نص الحاجات دي كلها احطها على الدقيق دوت، والنص التاني احطه على كمية تانية من الدقيق. كل اللي هستخدمه حوالي كوباية دقيق، كوباية وحبة كده، يعني كوباية ومعلقتين يعني. اه هقلب كل المكونات دي كلها مع بعضيها. بصي، لو عايزه تحطي بيض حطي بيضتين، تلاتة، اربعة، اللي انت عايزاه، يعني حسب البيض الموجود عندك وحسب انت عايزه تعمليها ازاي. انا هنا هحط بيضايه واحده، وممكن كمان اعمله من غير بيض خالص وهيقرمش ويبقى زي الفل. بردك لو عايزه تحطي معلقه نشا حطي، مش عايزه تحطي ما تحطيش. انا مش هحط نشا. النشا بردك بيخليه بيقرمش جامد، اجمد من كده يعني. انا هي معايا هتبقى مقرمشه وجميله كده بالمقادير اللي انا حطاها ديت بالظبط. هقلب البضايه. عايزه تحطي زي ما قلت، عايزه تحطي بيضتين تلاتة، انا حطيت بضايه واحده. وممكن زي ما قلت تستغنى عن البيض خالص. تعمليها كده لحد ما تبقى ايه، اخف من الكيك بسنه كده، عشان تمسك على الكرنبيتايه. بصوا يا جماعه، بسم الله ما شاء الله، جميله جدا. إيه، حطيت دقة توم وهقلبها بردك. دي حبة من التوابل، لقيت التوابل كتيرة اللي انا عايشاها، فحطيت حبة كمان من التوابل. ودقة توم حوالي 4 5 فصوص توم كده. عندي الدقيق ده. احط باقي بسم الله الرحمن الرحيم، باقي التوابل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هحط باقي التوابل على الدقيق عشان املحه كده، يبقى فيه طعم ملوحة كده، يعني حبة توابل بساط يعني. اهو بصوا يا جماعه، هاخد الاول الكرنبيت من الصينيه وهحطه في الدقيق، وبعدين من الدقيق على المكونات اللي انا حطاها دي. بنسميها ربة يا جماعه، يعني أو امهاتنا كانوا بيسموها ربة. اهو بصوا يا جماعه، كده هحط الدقيق واجي حطاها في الربة ديت، او في المكونات بتاعه الكرنبيت، وبعدين هطلعها من الكرنبيت ارجعها تاني في الدقيق. بصي كده. هاخدها بقى من الدقيق، من المكونات، من الرب او من السائل اللي انا حطاه او من الصوص اللي انا حطاه. هرجعه تاني احطه فين؟ في الدقيق. وهطلعه من الدقيق على المقلاية على طول. هنفضه كده واطلعه من الدقيق على المقلاية على طول. بيديها قرمشة وبيديها طعم في منتهى الجمال. الربة اللي انا عاملاها دي طعمها تحفة، يعني جميلة جدا. يا جماعة طلعيها بقى من هنا وحطيها على الايه، على الدقيق على طول، ومن الدقيق على المقلاية. نفضيها كده من الدقيق كويس بردك. رش، بص انا حاطه حبه دقيق شويه صغيرين، لو احتجت دقيق ابقى احط، يعني علشان بردك ما هدرش الدقيق. بسم الله ما شاء الله. اعمليها كده وحطيها جنبك، وبعدين حطيهم تاخديهم كلهم كده على الايه، على المقلايه. وبرضك كمية الزيت انت بتتحكمي فيها، لو عايزة تحطيها في زيت كتير حطي. انا يعني الزيت اللي انا بحطه زيت متوسط. وكمان ممكن اكون قالية مكانه قبليه بطاطس، بتنجان كده يعني. اهو بصوا يا جماعة، بسم الله ما شاء الله، حلو قوي. نفضيه كده وشيلي من عليه الدقيق عشان الزيت بتاعك ما يغمقش منك بسرعة. بس كده. على الزيت سخن. الزيت لازم يكون سخن عشان تديكي القرمشة. بصي، وما تزنقيش، يعني حطي وحدات كده، ما تزنقيش الزيت. بصوا يا جماعه، باين التعاريج اللي فيها، وباين ايه ان هي تبقى مقرمشه كده ان شاء الله، ولونها اصفر جميل. وبرده الخضره لو مش عايزه تحطي خضره ما تحطيش، بس الخضره بتديها طعم. انا بحط تشكيله خضره: عودين شبت، عودين بقدونس، بس الاغلبيه بتبقى كزبره. اهو بصوا يا جماعه، بسم الله ما شاء الله. انا كنت
مسجله صوت الخبط بتاعتها صوت القرمشه بتاعتها، بس مسحته معلش. بطلعه بقى اصفيه كويس كده من الزيت، واطلعه احطه على مصفى. ما بحطوش على ورق يا جماعه فويل ولا اي حاجه. المصفى بتاعتنا اللي في البيت دي، او المصفى الكبيره دي بتاعه العصير، او اي مصفى موجوده عندك، انا بحطه هنا كده اهو. بصوا بسم الله ما شاء الله، ده الصوت بقى كان صوت القرمشه طالع، بس معلش بقى وانا بسجل حذفت الصوت. اعملي بقى منها احلى سندوتشات. بس احسن حاجه وانتي مثلا بتاكلي ولادك، على قد اللي هياكل، عشان تبقى مقرمشه بردك وحلوه. على قد اللي هياكل تعملي الاكل بتاعك اهو. بصي عشان هي بتحب تتاكل سخنه كده وجميله. بصوا يا جماعه عامله ازاي، شكلها تحفه، مع جرجير وحبه طحينه، سلطه طحينه مع واحدتين طماطم. بالطريقه دي هتاكلي احلى كرنبيت. اتمنى الوصفه تكون عجبتك.